ازيكم؟ النهاردة هنتعلم نصمم لوجو كرياتيف مكون من حرفين. اول حاجة كده انا مش هعرف اعلمك ازاي تبقى كرياتيف ولا اي حد غيري برضو، لان دي حاجة بتبقى متوقفة على طريقة تفكيرك انت. بس انا برضو هديك شوية نصايح تساعدك في الموضوع ده. اول حاجة عايزك ترسم اللوجو في مخيلتك، والاحسن انك تجيب ورقة وقلم وتقعد تجرب بانك ترسمه. خليك جرب كده لحد ما يظبط معاك. لما تخلص هنبدأ نخش في مرحلة تصميم اللوجو على بيكس ارت. انا طبعا مش هعرف اشرح لك كل الحروف الموجودة، بس هشرح نموذجين ومنهم انت تقدر تطبقهم على اي حرفين. انا هسيب الفيديو شغال ومش هتكلم معاه لانه شارح نفسه.